بنتي. ما في مشكلة، ما في مشكلة سيدهارت، آسفة كتير، بس وعدني إنك لو شو ما صار رح تضلك دائما مع روشني، وإنك تحافظ عليها وما تتركها أبدا. ما رح يصير لك شيء ولا شيء أبدا. أنا قلت لك قبل إنه هاللعبة هي رح تكون مسلية كتير. ياش، شبك، لازم ننبسط أكتر، صح؟ ياش. ها؟ ها؟ حماتي!